السلام عليكم، كي دايرين الاخوان؟ بخير، لاباس عليكم؟ ايوا الاخوان والاخوات الفاتني البدوية، ايوا مرحبا بكم، ديروا اللايكات ومرحبا بكم. نشوفوا البدوية جات من التقديم، ايوا شتا ناشطة، ايوا تهلاو فيها صحاباتها بال super chat، ايوا زيد لقدام كيعطيوها كيطلعوا ليها المعنويات معلوم. ايوا نشوفوا شنو واقع تما، اشنو غتعاود لينا، اش وقع في التقديم ديال هي وسميتو هو سعيد ولد امه في الغربة، والقضية ديال بنتها مريم اللي ديك الشكاية اللي كانت داير هذاك. المهم واحد السيد صاحب قناة وهذا جمعاوي. المهم اجيو نشوفوا اشنو واقع، غتعاود لينا. ومرحبا بكم وديروا اللايكات وتهلاو في قناة المحايده، طلعوها شوية، ديروا abonner ديما ما abonné ش. انا عارفه كاينين نساء كيتفرجوا فيا وما دايرينش abonner. مرحبا بكم، راه هذاك الشيء اللي كتسمعوه في جميع القنوات كتسمعوه هنا الاخوان، غير انا كنعطيكم ما كنبقاش نقول لكم عندي الحصري هادي داك الكذوب وداك الشيء ما عنديش. هادي الصراحة، هادشي اللي عطا الله راه ما غنتبدلش، انا انسانه هكا دايرة. مرحبا بك. غادي نبدا. ايه غادي نبدا بالشكايه ديالاش؟ ديال مريم بنتي اللي كانت غتهبطني للحبس. واخا سيدي. بغيت غير مملكتي انا وبناتي. مرحبا اختي. الحمد لله. بغيت نبدا بالشكايه ديال مريم اللي كانت شاهده فيا غتهبطني للحبس. واخا لالا. هذيك الشكاية واحد الناس كيطلعوا في اي منصة تيقول لك ديك الشكاية ثقيلة بحال شغل الحجر. ولا كانت بنتك راه غادا دير لك تنازل، شيء طبيعي. الشكاية هي سبب خلايا. اييه ياكو. واخا هنا وحنا زوينين. داكشي اللي سمعنا ودي يا البدوية، حنا غير اللي كنسمعوه تنتكلموا فيه دائما. كنقول انا مع راسي، ولكن كنتعاطف مع الناس اللي يعني ديري الماء منين يدوز البدوية، وبقاي الناس اللي كيتعاملوا معاك تعاملي معاهم، ما تعضيش فيهم باش ما توصليش لهاد المشاكل. عاد التسخسيخه ديالها، انت مشيتي للمحكمة، ها انت جيتي، ها انت عرقانه، ها انت من السبوع ديال بنتك ما ارتاحيتي ما والو. الشكاية ديال مول الغمامة. كلكم مول الغمامة. الشكاية مول الغمامة. لا مول الكمامة. واخا حنا نصحوا الناس باش غتديو درس مني. هاكا كتبس عليكم، حيدوا les abonnés. الشكاية د مول الغمامة مالو داير بيا، قال لك بنتي سبتني وبنتي قالت عندي ال groupe، رفدت دوك المقاطع اللي كانت هي هضرتو وشدعاني بيهم وخرجت الشكاية. اي داكشي اللي كاين. هي هذيك الشكاية اللي كيقول الانسان اييه انا بلا ما نهودها الحبس هودها غير بنتها بركة عليا. كاين هادشي. كتهضري على سعيد ولد امو في الغربة اللي كان باغي يدير لك التنازل، ودابا راه تراجع حتى هو. هذيك الشكاية تقصات. ما بقاش، حيت الشكاية كيديه هكاك. هذيك صافي حبست، ضربت عليها كروه حمراء. وما عرفت البدوية، حنا راه ما نثيقوش في اي حاجة جيتي عاودتيها لنا في ال live. كيفاش ضربت عليها كروه حمراء؟ اش هاد الكروات اللي انتي واش شتك راه البدوية بحال وليتي باغا تمشي تجلسي في بلاصة هذاك اللي. المهم قولي عا قولي. وكان غير متابعه وصافي، غير متابعه. وبنتي طلعت. ايوا سمعتي، فهموا قالوا لك غير متابعه، ماشي ضربت على كروه حمراء. واخا زيدي، المهم انتيا فسرتيها بطريقتك. ودخلت للمحكمة. اييه. فاتي ام ريان مرحبا بك. مرحبا بلاله فاتي. اييه. دخلت بنتي عند سعادة الوكيل. اييه. اللي كنطلب ربي يطول له في العمر. عايشه. اييه. وقالت له بنتي انا امي عزيزه وغاليه. اييه. وهضرت انا ما قلتش ال groupe. الله مشات الفوتوكوبي منك، مشات صافي راه القضية. بنت اخوتي فوتوكوبي منا مريم. ايوا المهم ما عليناش. قال لك اللي خليف ما ماتش. قلت ال groupe ولاني قصدت الاصدقاء هكاك. وديك الشكاية تقصات هكاك ومشات لسطل الزبل. ايوا ما تيقولوش هكا سطل الزبل، تي زعما راك عندك متتبعين ناس واللي مشات للحفظ، مشات هذا حشومه هذا الاسلوب. قد راه شوفي راه ما كاين اللي خارج عليك يا ودي البدوية قد الاسلوب ديالك. مريم قولي كلمة مور الكاميرا باش يعرفوك وعطيتي اقوالك. كاينه. خليها تهضر. المتتبعين مرحبا بكم في ال live. خلي صوتك شوية. والحمد لله ديك شكاية فارغة ما غاديش تتابع. يا سيده راه عاد والده، خليها تتنفس شوية وغادي تشوفي تاني الحلوقي كي داير. خلاو اودي اش غنقول لكم، الخوت البدوية راكم مع كتصدعوا معاها راسكم. الوالدة نهائيا. وشكرا للقضاء المغربي ما كيظلم حتى شي واحد، وكل واحد كياخذ حقه بالحق. وشكرا لتعاليقكم كاملين واحد بواحد. ديك الشكاية الكيديه ديال مول الغمامة حيت انا اللي بنتي لمياء حتى هي باغا دوي. كاينه تما حتى هذيك لمياء اللي ما نفكروهمش الذي مضى الاخوان، ما نفكروش البدوية مع بناتها في الذي مضى، خليها تقول. بدويه لا مرحبا بلمياء، مرحبا بلمياء بنتي. كاينه في التعاليق. داك مول الغمامة انا درت به الشكاية في الرباط، قلتها لكم وعاودت. خرجت وجات الواد فاس الصنطولي. ايوا انا اللي شاكيه به هاكاك، حيت كنحطها في المنتدى. ايوا هادي غلط، ما خصوش يحط الشكايات في المنتدى. ما علينا، قولي غا قولي. وكانت انت البدوية وليتي فايقه، فايقه وكتعرفي كيفاش تقبزي على راسك. ردوا بالكم من البدوية راه ما ساهلاش، راه وراها ناس هي كيوريوها ما دير. غمامه هاد النهار تقصى هو اللي تيقول لكم السيد. السيد ما غنضرب فيه ما غنسميه، انا غير كتجيبوا الهضرة كيطلع للمنصات تيقول لهم على سعيد ولد امو في الغربة دايرة منه attention، واخا هكاك ما غتسميه ما غتضرب فيه. الشكاية هي اللي غتغرقها. هذيك الشكاية اليوم تقصات. واخا كنتمنى مول الغمامة يدير وحده اخرى. ايوا ويدخل فيها لمياء وراجع. دابا مريم ها هما قالوا لها سيري بحالك. يلا دابا تي بحال سيره تحرشي على بناتك يا البدوية، كيفاش يتحرش دخل بها مريم ورجاء؟ ما فهمناش. فاهمينا هي القايده اليوتيوب، فاهمينا وقلنا اش كاين. كنتمنى مول الغمامة حيت مول الغمامة خدمته كيدير الشكايات الكيديه. واخا سيدي بيناتكم الشكاية تقصات هذيك فارغة، ما عندلاش الانسان يبقى عاد كيطلع ويهبط عليه. تقصات. واخا سيدي دابا لاش كتاكدي لينا لا كانت تقصات؟ صافي فهمناك. هذيك هي اللي كان السيد تيقول لي غتهبطك للحبس. واخا والشكايه ديال السيد اللي دابا تقدمت انا عليها هاد الصباح، راكم عارفيني مع من، ما عارفينك مع من، عاد كملي لينا وصافي. ولا بالزينه ولا بالشينه. وعطيتكم وعد الا تذكر قانتي ديروا خرجوا. اودي صافي دابا انت وياه ما بقى لا خاص كيفاش يتذكر في قانتك، زعما ما تبقايش تهضري عليه كاع كموضوع، صافي غتنفيه. ايوا المهم ما علينا ديالو صافي. الشكاية ديالو عليها كان عندي حامي تا هو كاين تم معاك ساقل، وزيدي تا هو يقول شي شهادة. من يوم قالوا لي البوليس، سعادة البوليس تجي عندنا مع 9 قل شوية كنت عندهم 9. بلاتي يا البدوية 9 ولا 9؟ افهمينا. قالت لك 9 مع 9 قالوا ليها تكوني عندهم. ايوا مشيتي مول sûreté، مول sûreté، حيت دابا حنا في الدولة العربية اللي عنده ال sûreté كنكذبوا عليه باش يمشي للحبس. sûreté ولا ال sûreté يا البدوية يا البدو، كيفاش الدولة العربية؟ حنا راه الدولة المغربية، ايه هي عربية، كيفاش اللي كذبنا عليه يمشي للحبس؟ واخا ما كايناش عندنا حنا السيبه البدوية، وما كيفاش فهمينا. كتهضري على نسيبك زعما حيت عنده ال sûreté. مول sûreté، مول sûreté. دابا سيدي جينا هذاك السيد ما تقابلش معايا، عنده المحامي ديالو. وانا دخلت بالمحامي ديالي. تبارك الله دخلتي انتي والمحامي ديالك. هاد المحامي ديالك راه اودي جاب لك الله خدمة من داكشي. هذاك المحامي ما كنعرفكش، الله يعاونك مزيان. خدمة المحامين هي هادي. هذاك السيد اللي كيدعي داعيني باش يهبطني السجن، انا الشكاية ديالي سقل من ديالو. او واو واو واو، كيفاش نتوما شفتكم واش كيديروا لكم الشكايات في الميزان وكيعبروهم ولا اشنو؟ كل واحد خارج يقول لنا الشكاية ثقيلة الشكاية خفيفة. بغينا نعرفوا حنا ما معناها ثقيلة، وانتم عا بوحديكم كتخيطوا وتفصلوا. راه المخزن هو اللي كيقول واش الشكاية ثقيلة ولا خفيفة، وما تيقولش. تا كبعدا يشوف الشكاية وكي. الملف كيتدرس وزيد وزيد وزيد. نتوما مالكم وليتو حافظين داكشي ديال المحاكم وحافظين داكشي ديال الشكايات اسيدي باز. والله الا كهمتونا بدامكم. زيدي كملي كملي البدوية، كملي كملي، كل واحد يخرج يقرا علينا rapport و. زيدي باش يهبطني السجن. ايه انا الشكاية ديالي ثقل من ديالو. ياك لالا انا ديالي فيها جوج كلمات ماشي مسميه. خديجة هادي في خاطر في هادي صافي، زعما عطاوك اش واقع واش غيوقع، واش صافي شكايتك كنتي ثقيلة على ديالو، صافي خديتي اليوم جبتي لنا المفيد، ولا قالها لك المحامي ولا اشنو؟ غفهمينا الحبيبة. الله يحفظكم من شر الخلق. الله يحفظكم من شر الخلق، الله يحفظكم من شر الخلق. يا ودي اش غنقول لكم هاد الناس هادو. ودابا نتوما كتشوفوا بنادم غادي جاي المحاكم والناس راهم سايرين يصردوا في رزقهم. ايوا خوتي معلوم هاد الناس غيعجبهم هادشي المحاكم، ولا وعدمهم ولا ناشف. خديجة شكرا، خديجة شكرا. يا المانيا مرحبا بك. هذاك السيد الركراكي راه بايس كيسبني في المنصة، تيقول لي الخنزاويه البعراويه. ايوا والله علاش ديتي التنازل؟ هذاك السيد دار التنازل. ايوا دار تنازل، كيفاش كيكذب على الناس ولا دارو؟ ايوا وراه الاصدقاء ديالي ياك، وخرجت انا ب live قلت له ما خصنيش، بيني وبينك الواكي. انا ليا البدوية سيره تكذبي. هو قال لك ما مشاش دار التنازل، يعني كيفاش وراه هادشي ما خدامش، هادي عا كذبه دايزه كذوب ما معناش البدوية. دابا على من سيره كتكذبي، على المتتبعين ولا اش؟ هو قال لك ما دارش التنازل وغادي يبدا ما علينا. كملي. التنازل ديالك ما عندي ما ندير به. زعما انت اللي رفضتي. ملي بغى يعطيني التنازل على خاطرو قلت له انا نعطيك التنازل بلا ما نطلعوا بالكفالات ونطلعوا ندوزوا عند النيابة العامة تحية ليها. هكاك دابا نتوما وليتو حافظين القانون، غادي يعطيكم غير كفالات وغتمشيو حاضرين ريوسكم، والكفالات كاينين اللي غيخلصهم هادوك في الدمه اللي كيصيفطوا ليكم. ايوا ما علينا، عاك قولي البدوية اش غنقول لك. انا قلت زعما نحذفوها عند البوليس على نيتي، ما رغبتوش. كذب عليا قال لي تحسيلي على رجليا، بغيت السرطان العينية. ناري ناري ناري، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا خوتي هادي دابا هادي كدعي على عينيها بالسرطان، واش دابا هادي غاقولوا ليا كيفاش بلا ما تدعي على راسك اويلي بازلك، ولا جاك الزغبيه السرطان لعينك. ناري يا مهمتي على كلمة قالت شحال كبيرة. كملي البدوية. قال لي رغبتيني في الكوميساريه، كانوا مهبطينك ورغبهم هو. لا الكوميساريه ما تهبطنيش، الكوميساريه كياخذوا لي اقوالي. خداو لي اقوالي ودفعوني عند سعادة الوكيل. كياخذوا لك اقوالك، ولا كانت شي حاجة سميتو كيشدوك عندهم حتى كي يعني هذا الا كانت شي حاجة اللي قاصحة. اما بحال هذا الشيء راه ولفوه منكم، او هذا الشيء راه ما علينا. تما غير الشكايات كيتلاقاو. كذب عليا قال لي كنتي هواده ماشي مشكل، حتى هبطوني تحية للمخزن. معلوم تحية للمخزن. كذب عليا وكيكذب على القنوات. دابا شكون اللي كيبقى فيا انا؟ شكون تيبقى فيا؟ قولي لنا شكون اللي كيبقى فيك، قنوات ولا المتتبعين ولا اش بغيتي تقولي؟ كيبقاو فيا القنوات تيثيقوا به وتيهضروا بكلامه. هذه دوك قنوات تيبقاو غاديين في واحد الكذب. ايوا انا ما رغبتوش على التنازل. انت راه قلتي دابا راه جاب التنازل، اذا ما تتي راه كتكذبي. ايوا حنا مالنا، حنا القنوات راه حنا مالنا، حنايا راه كاين بنادم كله راه تيدوي والسلام، والمخزن هو اللي عارف الحقيقة، ما راه الله اعلم. رغبوا مراد واحد الصديقة ديالي بلا ما نسميها، هما اللي رغبوا قالوا لهم تصالحوا بلا ما تبقاو طالعين هابطين. انا عمرني ما رغبت على التنازل. انا عيطت له، حيدت له ال bloc وعيطت له قلت له شنو درنا في التنازل، واش نتعاطاو؟ ايوا انت يا البدوية قريتي بلا ما تحسي، اذا حيدتي ليه ال bloc واتصل. ودابا علاش كتقولي راه جاب ها انت دابا قال لك خليو الكذاب تينسى وفكروه. ها انت دابا قلتي التنازل، دار لك التنازل وراه لصحاباتك وما انت ما قبلتيش، وها انت دابا قلتي حيدتي ليه ال bloc وقلتي لي اش درنا في التنازل. ايوا شتي تنازلات ولا نمشيو بعيد. وعطيته audio وبلوكيتو ومسحته، قلت له سير دعيني على المقطع ديال التسجيل. البارح قال في المنصة. هاد النهار زادني المقطع ديال التسجيل ديال مول الديجي، ما كاينش المقطع ديال مول الديجي. كذب. ايوا راه دابا ما زادكش، راه مول الديجي كاتفق هو وياه باش هو غيمشي يدعيك. مول الديجي يدعي الناس، خليو عليكم هذاك السيد مسكين، هذاك مول الديجي، بلا ما تدخلوه معاكم في المشاكل. المهم الاخوان والاخوات، انتم سمعتوا البدوية جاية كتبورد وجاية قالت لك المهم هي شكايتها تقل من ديال سعيد ولد امو في الغربة. ايوا كي جاكم هاد العجب، ايوا ولاو الشكايات كيتوزنوا بالميزان. هادي تاني موضة جديدة خرجت في اليوتيوب. يلا خليتكم على خير وتبعوا هاد الفيديو، ما تفرجوا فيه، راه فيه المفيد، داكشي اللي بغيتو كاين في هاد الفيديو. مع السلامة الاخوان، تهلاو.